الجمعة. تعالوا اخدكم معايا بقى النهاردة واقول لكم عملت ايه. اول حاجة كده صحيت فتحت الشبابيك بقى وبدأت ابخر البيت وشغلت قرآن، لان يوم الجمعة طبعا مربوط عندي بالبخور والريحة الحلوة. بعد كده بقى لبست وجهزت عشان ننزل نفطر بره، بقالي كتير قوي ما خرجتش فلبست بقى ونزلت، وده كان الاوتفيت. عايزه اقول لكم بقى الشوارع كلها كانت فاضيه لان احنا كنا الصبح بدري قبل صلاة الجمعة رحنا بقى زبريدج ده على البحر. وعايزه اقول لكم الممر ده عجبني قوي بجد، الصور اللي فيه كانت تحفة. ولقيت كمان حوض السمك الحلو ده كانوا حاطينه فيه كده، بجد كان شكله كيوت قوي وعجبني كل السمك اللي فيه وكان شكله بجد تحفة. اول حاجة طلبنا ايس موكا، طعمها كان حلو بس حسيت ان انا بعملها في البيت بصراحة احلى. بعد كده بقى طلبنا الفطار، طلبت كرواسون بالجبنة والرومي المدخن، وبصراحة الاكل عندهم عجبني قوي، الكرواسون كان طازة وطعمه تحفة. كمان طلبنا بيتزا رانش، بجد كان طعمها خطير والفراخ فيها حلوة قوي، وصوص الرانش كمان كان طعمه تحفة. قعدنا بقى على الفيو الخطير ده شايفين كده البحر، وبجد كانت من احلى التجارب لان انا كان بقالي كتير قوي ما نزلتش الصبح كده، فبجد كان الجو حلو قوي. كنت مبسوطة كده وحاسة ان انا عندي طاقة ايجابية، قعدت اتصور كده صور كتير قوي حلوة. بعد كده بقى وانا ماشية قلت اصور لكم الممر الخطير ده. الممر كانوا حاطين فيه صور جميلة قوي، وكمان كانوا مشغلين موسيقى عمر خيرت، بجد من احلى الموسيقى اللي انا بحبها. كنت حاسة كده ان انا مبسوطة وانا بشوف الصور على الموسيقى دي، فبجد كان الاجواء حلوة قوي. هسيبكم بقى مع جمال الصور الخطيرة دي تتفرجوا عليها. بعد كده بقى اتحركنا علشان نروح البيت، وكنت عايزة اروح السوق كده اشتري شوية حاجات، فروحنا السوق بقى اشترينا الخضار اللي احنا عايزينه، واشتريت كمان ملوخية عشان عايزة افرزها. وكنا طالعين بقى باكياس اكياس اكياس. روحت البيت بقى دخلت في غيبوبة ساعتين لاني كنت صاحية من بدري قوي وكنت عايزة انام، فنمت ساعتين كده. بعدين قمت بقى سخنت الاكل، كان عندي الحمد لله بواقي اكل سخنتها واكلنا الحمد لله. بعد كده بقى بدأت اشوف ورايا ايه، كان عندي طبعا مواعين عايزة تتغسل فغسلتها، وكمان الخضار اللي كنت جايباه كده غسلته بالمرة وحطيته في البولات. وكنت جايبة بقى بصل عشان عايزة اخلله لان البصل بتاعي خلص. غسلت بقى كل الخضار كده وحطيته في البولات بتاعته ودخلته التلاجة. بعد كده بقى البوتاجاز كان بيستغيث حرفيا لان بقالي يومين ما عملتوش، فقلت انضفه بالمرة. فنضفته بقى بالمستك الاخضر ده، كنت جايباه من هيلثي لايف باي ميمي. هو انتوا بتدهنوا حتة كده على اماكن الدهون الصعبة، انا دهنته كده وسبته شوية 7 دقايق، وبعد كده بدأت اعمله بالسبونشة. عايزه اقول لكم بقى ان هو نضف لي البوتاجاز يا جماعه وخلاه بيلمع، حتى الحوامل بتاعه البوتاجاز والعيون بصوا خلاه بجد بيلمع، بجد تحفه. سيب لكم اللينك بتاعها تحت الفيديو. كمان كنت جايبه الملوخيه فطلعتها من الكيس كده وسبتها، وقلت بقى اعمل لنا كوبايتين سبانيش لاتيه كده نروق على نفسنا، وبجد ده احلى سبانيش لاتيه انا بعمله.